بيحكي حارس المقابر وبيقول إن هو محمد التربي عمره 40 سنة حارس مقابر، وعاش طول عمره هنا في الترب، وورث الشغلانة عن والده الله يرحمه. طول عمره بيقابل مواقف غريبة وأسرار محدش بيشوفها ولا بيحس بيها غيره. مجرد ما بيدخل الليل بيجي ومعاه أسراره اللي علمها له والده، إنها ما ينفعش تخرج نهائي وإلا الجثث ممكن تأذيه. اتأقلمت طول عمري وفعلا عمري ما اتأذيت منهم إلا الجثة اللي جاتلي من أسبوع دي. اتعودت إن الجنازة ومراسم الدفن دايما ليها شكل مختلف ومعين، لكن من أسبوع حصل حدث غريب في الحوش اللي جنبي ما قدرتش أفهمه أبدا. لما وصل راجل كبير ومعاه راجلين فتحوا العربية، طلعوا تابوت ودخلوا الحوش، دفنوا جثة وخرجوا في أقل من ربع ساعة. الأمر كان غريب جدا، خصوصا إن مفيش أهل إطلاقا للميت. جريت وقتها عشان أساعد الرجالة في شيل التابوت، ويمكن الباشا يرضيني بأي حاجة قصاد مساعدتي، لكن لقيته فجأة بيزعق، يعلي صوته وبيقولي بغضب: محدش طلب منك مساعدة يا بابا، امشي من هنا، يلا امشي. كان راجل باين عليه غني، لكن أسلوبه صعب ومتعالي ومتكبر. وقفت أتابعهم من بعيد وأنا بقول لنفسي: إيه اللي يخلي قتيل أو ميت يدفن بالشكل الصامت ده؟ معقولة يكون الخدام عنده مثلا وملوش أهل؟ وبعدها بيومين حوالي الساعة 2 بالليل سمعت صوت بنت بتعيط بصوت عالي جاي من بره. في البداية افتكرت إنه صوت من الأحواش المجاورة، واللي معتاد أسمع منهم صوت زي ده. سمعت صوت شاب بيقول: يلا يا منى الناس هتسمعنا. قمت من مكاني فتحت باب الحوش، لقيتهم بيبصولي ومخضوضين، ولد وبنت في سن العشرينات كده. قربت وقلت لهم: أي خدمة يا بشوات، واقفين كده ليه؟ ارتبك الشاب بشكل غريب وهو بيشد البنت اللي بتبكي وبيقول لها: لا مفيش شكرا، وخدها وركبوا العربية وهربوا من قدامي. وقفت أبص في اتجاههم وبص على الحوش اللي اتدفنت فيه آخر جثة، واللي قلبي حاسس إن المشاكل هتيجي منها كتير الفترة اللي جاية. اتلفت فجأة وأنا حاسس برهبة، وسمعت صوت خبط بيقول إن في حد حي جوه الحوش ده أو روح مأذية. استعذت بالله من الشيطان وقلت أدخل أكمل نومي بدل ما أتأذى وأركز اليومين دول على زوار الحوش ده بالتحديد، واللي أساسا يعتبر كان مهجور من مدة كبيرة وعمري ما شفت له أصحاب قبل كده. الجو كان فيه لسعة هوا شديدة، شدت الغطا عليا لحد وشي واتدفيت، وأنا كل تفكيري في اللي بيحصل في الحوش المريب اللي اتفتح فجأة ده. عيني كانت لسه بتغفل وحسيت بالغطا بيتسحب من عليا واحدة واحدة ببطء. فتحت عيني بصدمة وأنا جسمي بيترعش وببرد، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بصيت حواليا في الغرفة، كانت ضلمة ومفيش غير ضي القمر اللي داخل من الشباك المفتوح قصادي، وصوت الهوا والأشجار شديد جدا في المكان. قلت جايز من شدة الهوا الغطا بيتحرك من عليا، قمت علشان اقفله، ومجرد ما قمت حسيت بظل بيهرب من تحت الشباك بسرعة. الليلة دي مش هتعدي على خير، قلت لنفسي كده وانا بقفل الشباك كويس، وبتمنى لو في روح مأذية ما تجيش ناحيتي ولا تفضل تزاولني بالشكل المرعب ده. رجعت رميت جسمي على السرير وصرخت من اللي حسيت بيه. انا نمت على هيكل عظمي. قمت بسرعة وانا بتشقلب وبقع على الارض بفزع، وبدور بايدي على مفتاح النور عشان اشوف ايه اللي على سريري، واللي استغل الدقيقة اللي قمت فيها اقفل الشباك وانام مكاني. لمبة الأوضة كانت ضعيفة وقربت تنتهي، أول ما شغلتها فرقعت وما اشتغلتش. فتحت باب الأوضة وحسيت إني بتخنق ومحاط بالأرواح ولازم أهرب قبل ما يعتبروا خوفي كراهية. خرجت قعدت قدام الحوش وكانت الساعة حوالي 3 وما زالت الدنيا ضلمة والأصوات مش أحسن حاجة، والهمس جاي من كل مكان. صوت همس بينادي باسمي جاي من مكان مش قادر أحدده. وقفت أبص حواليا وأنا بقول بصوت عالي وبحاول أبان شجاع في نبرتي: مين بينادي؟ الصوت بيتضح أكتر وأكتر كل مرة. حسيت إنه جاي من الحوش اللي جنبي، نفس الحوش برضه، وملحقتش أتأكد من ظنوني، وسمعت صفير الباب الحديد بيتفتح وبيخرج منه دخان أبيض ملا المكان زي شبورة الشتا. فضولي بيقولي أخش الحوش بنفسي اللي أكيد اتفتح عشاني دلوقتي، وصوت تاني جوايا بيقولي: ارجع وابعد عن الشر.
أحسن لك. رجلي ما شالتنيش إني أروح للحوش بنفسي، ولقيت نفسي برجع لأوضتي وبقفل الباب عليا وكأني ما شفتش ولا سمعت حاجة. تاني يوم الصبح صحيت على صوت خبط على شباك اوضتي، قمت مفزوع فاكر اصحاب الحوش عندهم دفنة جديدة، لكن اول ما فتحت لقيت نفس الشاب بتاع ليلة امبارح بيقول لي عايزك في موضوع مهم، ممكن نتكلم؟ خرجت له بره بسرعة وانا مستغرب رجوعه ليا انا بالذات، وسألته مش انت الاستاذ اللي كان معاك الانسة اللي بتعيط بالليل؟ رد وقال لي ايوه. مش هينفع نتكلم بره كده؟ ممكن ندخل الاوضة؟ رحبت بيه ودخلنا انا وقلبي مقبوض ومنتظر افهم السر اللي وراه ايه بالظبط. قعد الشاب على الكنبة قصادي وقال لي اعرفك بنفسي، انا فلان، واللي كانت معايا امبارح دي تبقى فلانة بنت عمي، وانا اقصد وانا قصدك في موضوع مهم يمكن محدش غيرك اللي هيقدر يساعدنا فيه، بما انك تربي المكان وبتشوف كل اللي بيحصل هنا. طلع سيجارة من جيبه وحاول يعزم عليا، لكن شكرته وكمل كلامه. انا عايزك تحكيلي شفت ايه يوم ما الحوش ده اتفتح، ومين فتحه، وايه اللي حصل بالضبط. طلع من جيبه شوية فلوس وحطها قدامي عشان اتكلم. قلت له مفيش يا بيه، ما شفتش غير راجل كبير ابن ناس كده جيب العربية ومعاه شابين شكلهم حراس، شالوا التابوت ودفنوه، ولما حاولت اتدخل واساعدهم منعوني. كان واضح ان الموضوع كبير ووراه لغز. سألني الشاب وقال لي يعني ما حصلش حاجة تاني، ولا حصل مشاكل ولا حاجات غريبة هنا؟ افتكرت وقتها اللي حصل ليلة امبارح، لكن ما قدرتش اتكلم لاني لو فشيت سرهم مش هيسيبوني في حالي، وانكرت. قام الشاب مشي وقال لي انه ممكن يحتاجني ويرجع لي من تاني، وان عيني تكون على الحوش ده الفترة دي، وساب لي رقمه بحيث لو حصل حاجة بلغه. ودخل عليا الليل اللي لأول مرة بقيت بخاف منه. كنت متعود كل ليلة أطيب التراب بالمية وأنضف المكان قدام الأحواش كويس، وفي اليوم ده كنت طول اليوم حاسس بتكسير في جسمي ومقدرتش أعمل حاجة طول اليوم. شجعت نفسي قبل ما ادخل انام لاني قلقان حتى من النوم، وقلت انضف شوية جايز في اذى مدفون هنا ولا هنا وهو السبب في اللي بيحصل. مسكت خرطوش مية وابتديت اتابع كل ركن جنب الاحواش والاشجار وانضفهم كويس بايدي واتأكد ان الارض متساوية في كل مكان ما فيهاش شيء غريب، لحد ما وصلت جنب الحوش اياه. قلبي كان مقبوض وخايف، لكن حاولت على قد ما اقدر مظهرش ده، وقربت وانا بنضف الزرع حواليه واتغاضيت عن الهمس والكركبة اللي بتحصل جواه كأني مش سامعهم. وزي ما توقعت حصل، لقيت شيء مدفون جنب زرعة الصبار، تراب مكتوم فوق بعضه ومش متساوي على الأرض إطلاقا. مديت إيدي أنبش في التراب وأشوف إيه الموجود جواه. كنت حاسس بوجود حاجة كبيرة تحت كومة التراب، دي ممكن عروسة من بتاعة الأعمال أو حد مخبي أي داهية من دواهيه. اتصدمت لما لقيت صوابع طويلة بضوافر شياطين بتخرج من تحت التراب وكلبشت في إيدي. صرخت، لكن الصراخ كان ممنوع، المفروض مصرخش في المكان ده. دي الجملة اللي كان بيرددها والدي دايما عليا وبيحفظها لي مهما حصل، ممنوع أصرخ وأزعج باقي الأرواح وإلا المصيبة هتكون مصيبتين. اترميت بجسمي لورا وبقيت أشد إيدي منها بكل قوتي وهي غرزة ضوافرها فيا، والألم شديد مش قادرة أتحمله، لكن الخوف كان أشد من الألم. جلد إيدي اللي بيتفتح وبينزف كل ما بحاول أهرب منها، ما كنتش حاسس بيه من كتر الخوف. فكيت من قبضتها بصعوبة واترميت على ظهري وأنا بزحف وببعد عنها ومش قادر أبعد عيني عنها. رجعت إيديها تختفي جوه الحفرة وتنسحب، وكأنها كانت عايزة تسحبني لتحت الأرض معاها. مين هي يا ترى؟ وليه بتعمل كده؟ وما بقيتش عارف. رجعت أوضتي بسرعة وقعدت لفيت دراعي بشريط عشان أوقف النزيف الدم اللي حصل لي بسبب ضوافرها. وبالصدفة جت عيني على كارت الشاب اللي جالي الصبح وسأل عنها. فكرت اتصل بيه واسأل عن قصتهم بالضبط بدون ما اقول على اسرار اللي بتحصل هنا، لكن كل ده هيحصل ازاي وانا ما عنديش سبب صريح عشان يجيلي يحكيلي، وجايز يفهمني غلط ويفتكرني متطفل ويحصل لي مشكلة. فشلت كل الافكار عندي لحد ما نمت. تاني يوم الصبح سمعت دوشة على باب الحوش وحد بيسأل عن حارس المقابر بصوت عالي وبيزعق. خرجت جري وانا لسه
يدوب فوق من النوم لقيت عربيتين نص نقل مليانين شباب وستات شعبيين، الغضب مرسوم على وشهم كلهم، وراجل برجل واحدة في سن الخمسينات كده على عكاز بيقرب مني بغضب وبيقولي انت الحارس هنا؟ رديت وقلتله ايوه يا بيه اي خدمة. شاورلي على الحوش اللي جنبي وقالي احنا جايين نفتح التربة اللي هنا ونشوف اخر جثة نزلت فيها، هتفتحها بنفسك ولا خلي الرجالة يشوفوه شغلهم؟ حاولت اتكلم معاه بأدب وقلتله يا باشا فتح التربة محتاج تصريح، مش اي حد يعدي يدخل اي حوش ويكشف حرمته، ما ينفعش دي امانة، هاتلي تصريح وانا افتح لك. استخدم معايا اسلوب العنف والتهديد وقال لي وانا اخو القتيلة وبقول لك هتفتح التربة دلوقتي ومن غير تصريح يعني هتفتحها. انفعلت من اسلوبه ورديت عليه وقلت له انا حارس المقابر هنا وبقول لك محدش هيفتح التربة ولا هياخد حاجة منها، دي امان والا هطلب لكم البوليس وهتتاخدوا كلكم. الراجل لما سمع سيرة البوليس اتوتر، خصوصا ان نقطة الشرطة جنبنا مسافة قصيرة وسهل يتمسكوا. بص للناس اللي معاه بقلق وقال لي ماشي ماشي انا هعرف اتصرف كويس. خدوا بعضهم ومشوا كلهم. حسيت موقف زي ده حجة وسبب كبير في اني اطلب الشاب اللي جالي واحكي له عن اللي حصل ويمكن افهم منه اصل الحكاية، خصوصا قبل ما يجي عليا الليل واشوفها تاني. مجرد ما اتصلت بيه وعرفته ان في اخبار جديدة عن الحوش قال لي 5 دقايق وهكون عندك، وبالفعل وصل بسرعة البرق وهو متلهف الأخبار اللي هيسمعها. خدته ودخلت الأوضة وابتديت أحكي له وأوصف له الحوار اللي دار بيني وبين الناس دي، أشكالهم والشر اللي ناويين عليه. وفي نهاية كلامي قلت له ما تقولي يا بيه الحكاية كلها عشان أكون فاهم وأقدر أتعامل مع اللي بيحصل هنا. كان باين على الشاب إنه ابن ناس وملوش في المشاكل وقال لي أنا كنت عارف إنهم مش هيسكتوا وإن الموضوع مش هينتهي، غلطة قديمة هنفضل طول عمرنا ندفع تمنها ومربوطين بيهم. سألته بفضول غلطة إيه؟ طيب فهمني يمكن أساعدك. بدأ يحكيلي وقال لي إنه من كام سنة عمه الكبير كان معزوم في مولد شعبي من صحابه بتوع زمان، ولسوء الحظ وهو في المولد ده أعجب ببنت من الغجر الموجودين في المكان، وكانت أصغر منه بكتير لكن هي كمان أعجبت بيه عشان شكله راجل غني ومقتدر، وقدر ياخدها من المولد من غير ما حد يحس وهربت معاه لبيته واتجوزها. عمي مراته كانت ميتة بقالها فترة كبيرة ومحبش غير البنت دي، حتى بنته في البداية كانت معترضة وبعدين حبتها هي كمان وكانت حياتهم مستقرة لحد ما أهل البنت عرفوا مكانها وعرفوا إن هي عايشة في فيلة عمي. الكلام ده من حوالي سنة، حاولوا يوصلوا لها بكل الطرق ويبعتوا لها تهديدات لحد ما تعبت وخافت وحبست نفسها في الفيلا، لا بقت تخرج ولا تتحرك من أوضتها من كتر الخوف، وكانت خايفة إنهم ينتقموا من عمي أو من بنته. لما الخوف والقلق النفسي أكلوها لحد ما لقاها عمي منتحرة في يوم على سريرها وشرايينها بتنزف، وللأسف هما دلوقتي بيحاولوا يوصلوا لجثتها عشان يقولوا إنها ماتت مقتولة مش منتحرة ويأذوا عمي. فهمت دلوقتي كل الحكاية، لكن فضلت حاجة واحدة بس غامضة ومش مفهومة بالنسبة لي، ليه هي بتطلع لي كل ليلة؟ فسألت الشاب وقلت له طب معلش سؤال أخير، مفيش تصرفات غريبة كانت بتعملها الست دي قبل ما تموت مثلا؟ يمكن ما ماتتش منتحرة فعلا وحد سلط عليها جن مثلا خلاها تعمل كده؟ رد عليا وقال لي لا لا اطلاقا، كانت طبيعية جدا جدا لآخر يوم في عمرها وما شفناش منها غير كل خير وطيبة وحنية، لا أذت حد ولا كانت بتقبل بأذى اللي حواليه. احترت أكتر وأكتر وأنا حاسس بشيء ناقص، ووعدته لو الناس دول حاولوا تاني يتعرضوا للحوش ويوصلوا لها أنا هبلغ عنهم ومش هسمح لهم بالدخول. معرفش ليه الليلة دي بالتحديد أنا كنت منتظر الليل يدخل علي عشان أشوفها، والمرة دي أنا متأكد من ظهورها وحاسس إني هعرف سر جديد عنها محدش هيكشفه غيري. فضلت قاعد على المصطبة قدام الحوش بتاعي لحد الساعة ما جت 2 بالليل، وده نفس الميعاد اللي بتبدأ هي تتحرك فيه وتظهر لي. عيني كانت ثابتة على حوشها اللي بدأ الباب الحديد بتاعه يتهز من شدة الهواء ويعمل صوت موتر في الجو، لكن ما ظهرتش. مليت من الانتظار وقمت عشان ادخل اوضتي، ومجرد ما لفيت ظهري سمعت همسها بينادي عليا. قلبي وقع وانا المرة دي حاسس ان صوتها ورايا بدون مسافات. لفيت اشوفها
وشفت أبشع منظر ظهرلي على مرور عمري. هيكل عظمي متآكل واقفة على ايديها ورجليها وشعرها اللي لونه أبيض منكوش حواليها وعيونها كلها دم وبتضحك ضحكة غريبة بصوت مكتوم. رحت اتسحبت من منظرها ورجعت خطوة وانا بقولها ولساني مشلول: قولي سرك ما تخافيش انا هنا امين عليكم. شقلبت راسها لتحت بشكل عجيب وقالت لي التربة، ورجعت تزحف لكن مش من ناحيتي، ناحية حوشها، وكأنها بتقولي تعالى ورايا وعايزة تشاورلي على حاجة هناك. كان لازم ادخل وراها واشوف هي عايزة توصلني فين وايه مشكلتها في التربة. خدت لمبة الجاز من قدام حوشي ومشيت وراها وانا رجلي بتترعش لكني مضطر. باب الحوش عندها كان مفتوح لوحده ودي اشارة ان المكان بيسمح لي بالدخول. كنت اول مرة في حياتي ادخل الحوش بالتحديد لانه مهجور من سنين وعمري ما شفت حد من عيلة الراجل ده. اختفت بمجرد دخولي والمكان كان فاضي وضلمة من حواليا. قربت على التربة الموجودة، اكتشفت ان باب التربة متزحزح من مكانه ومش مقفول كويس. عرفت السبب اللي مخليها خايفة وبتظهر لي، وده لان رجالة الراجل ما قفلوش عليها التربة كويس. حطيت لمبة الجاز على الارض جنبي عشان تنور لي ورفعت جلابيتي عشان اقدر اتحرك وابتديت اشيل التراب وعدل غطا التربة كويس على قفلته الحقيقية. خلصت وردمت فوق التراب وسويته كويس. كنت خارج عشان اجيب شوية مية ارطب بيها المكان، لكن مجرد ما لفيت ظهري عشان اخرج سمعتها بتنادي من تاني لكن بصوت مزعج اكتر، كأني ضايقتها وما صلحتش الغلط الموجود. رجعت تاني مسكت لمبة الجاز وانا المرة دي مش فاهم حاجة ولا فاهم سر غضبها. مشيت بايدي افتش حوالين التربة وانبش في التراب جايز في حاجة مدفونة في المكان، لحد ما وقعت عيني على ركن مكتوم فيه تراب فوق بعضه ما خدتش بالي منه من وقت ما دخلت. كوم التراب كبير. حطيت لمبة الجاز جنبي وبقيت ازيح من التراب ده لحد ما اكتشفت انه مردوم على جثة تانية خالص. بدأ يظهر عظم صغير متكسر بين التراب. ريحة التراب كانت بشعة وواضح انها جريمة قديمة، حد استغل ان الحوش مهجور ودخل دفن فيه بالشكل العشوائي ده. خرجت العظم كله من التراب والجمجمة اللي صدمتني انها جثة طفل يعتبر رضيع وحجمه قليل. قلعت جلابيتي وحطيت العظم كله ولقيته بالراحة، ورجعت فتحت تربتها ونزلت بنفسي في عتمة الليل أدفن الروح اللي محدش رحمها ولا حد يعرف قصتها غير اللي خلقها. شفت جثتها ملفوفة قدامي وثابتة، حطيت جنبها عظم الطفل وطلعت قفلت عليهم. رغم كل التعب والخوف والرعب اللي حصل لي شفتها دلوقتي وعرفت هي ليه مرتاحتش في الحوش وروحها كانت متعلقة. وزي ما قال لي الشاب انها كانت بنت طيبة لا بتأذي حد ولا بتقبل بأذى اللي حواليها، عشان كده مرتاحتش غير لما استخدمتني وسيلة اريح بيها روح الطفل متعلقة في الحوش. مش بعيد تكون هي اللي فتحت لي التربة وحركتها من مكانها عشان تديني اشارة ان في جثة كمان محتاجة تدفن. وبكده تكون قصتنا انتهت. نتمنى تكون عجبتكم ونتمنى منكم متابعة واشتراك للقناة.